احنا اليوم في conférence de presse اللي هي elle marque ال lancement officiel نتاع التظاهرة نتاعنا Ooredoo Night Run by Xiaomi. هو c'est un partenariat historique مع تشاومي اللي نظم معنا السباق هذايا، التظاهرة هذايا. L'événement, c'est un événement sportif avant tout، خاطر c'est une course à pied مسافة 10 و5 و2 كيلومتر للاطفال. هو زاد un événement culturel artistique، يصيروا فيه برشا des animations للفئات الكل، للعباد الكل، فاميليات، صغيرات، الكبار، موسيقى، انشطة ترفيهيه، des jeux، تنجم تربح des cadeaux et cetera. وهو زاد تظاهرة اجتماعية اللي السنة مداخيل و les revenus نتاع السباق كلهم باش يمشيو لفائدة جمعية ديار امل اللي هي تتلهي بالاطفال الفاقدين السند منذ الولاده، وهذه c'est une cause qui nous tient à cœur. Donc سنة باش يكون ثم قرابة 4500 عداد نستناو فيهم، الحضور عشرات الالاف، نقولوا احنا autour de 20,000 اللي هما جاوا عملناو، mais نستناو اكثر السنه. كيما قلت لك، المداخيل sont pour la bonne cause، y aura beaucoup de cadeaux. L'inscription تصير على ooredoorun.tn. L'événement, c'est le 30 مارس بعد شقان الفطر في شارع الحبيب بورقيبه.